التنظيم ماشي هو دقيقة والثانية وداكشي، non pas du tout. كيفاش ممكن نربطوا ما بين واحد السلام نفسي او داخلي مع le rangement او الترتيب؟ ماشي بالضروره. Pour l'instant انا ما كنربطهاش ب la récompense، ولكن كنشوف باللي كاينين النتائج ديال le système de récompense. عوض ما نبقاو نقولوا لهم à chaque fois سير دير، واش حكتي سنانك، واش مشيتي درتي، واش خديتي le cartable، فين درتي le cartable، هادشي كله تيكون كل حاجة في بلاصتها وما تيبقاش يبرزط les parents. كيفاش ممكن le système او la routine تادابتا لهاد les changements مثلا؟ ما كرهتش الصراحة نلقى شي solution اللي نكون عارفه قبل، au cas où طرا شي imprévu شنو الحل اللي نحط له. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة اخرى في كلشي في بلاصتو، هاد المرة في le format podcast. زينة كيف ما كتعرفوا كانت معايا من الاول البودكاست، كل مرة باش تسول اسئلة، اليوم غادي تجاوبني عليهم. زينة مرحبا بك. شكرا محسن. زينة كما كتعرفوا هي خبيرة في التنظيم وفي الترتيب على طريقه ماري كوندو. ممكن زينة تعطينا واحد التعريف واخا غير قصير على طريقه ماري كوندو؟ Alors زينة ازرق خبيرة في التنظيم والترتيب على طريقه ماري كوندو. هي طريقه يابانية تتعاون الناس يبسطوا وينظموا حياتهم على حسب نمط العيش ديالهم. فعلا نمط العيش، انا نبغي نهضر معاك على نمط العيش لانه دابا كنشوف ان تقريبا كلشي كيوقع بالزربه، ما كاين غير جري عليا نجري عليك. واش في نظرك l'organisation مهمة لهاد الدرجة هذه؟ Alors قلتي واحد القضية مهمة محسن، بان l'organisation دابا في وقتنا ولا pas forcément دابا، c'est pas un luxe، ماشي رفاهية، ماشي شي حاجة زايدة، mais ضرورية في حياتنا دابا. ما يمكنش نعيشوا بلا ما ننظموا حياتنا. كيف قلتي كاين مسؤوليات بزاف، كلشي خدام، كلشي تيجري، الوليدات، الخدمة، هادشي كله pour le gérer au quotidien خاصنا ننظموا راسنا. والتنظيم هو تبسيط الحياة، ماشي une corvée، ماشي قوانين اللي نتبعوها، mais c'est des systèmes اللي on crée في الحياة اليومية ديالنا على حسب نمط العيش ديالنا باش يسهلوا علينا الحياة وما نعيشوش في le stress. فعلا. Justement parlant du stress، ما بين on va dire la charge mentale ولا داك العبء الذهني اللي الانسان كيبقى هازو معاه على ود الروينه peut-être اللي كيعيش فيها او على ود الضغوط اللي كيعيش فيها، كيفاش ممكن نربطوا ما بين واحد السلام، نقولوا سلام نفسي او داخلي، مع le rangement او الترتيب؟ Alors كاين une relation très très forte ما بيناتهم، parce que الا الضجيج ولا الفوضى تاثر على الدماغ ديالنا. ما يمكنش تدخل شي بلاصة اللي فيها الروينه كيف قلتي ولا الفوضى ويكون البال مرتاح، impossible. Donc فاش تنظم وكلشي تيكون في بلاصتو، غنرجعوا عاوتاني للسميه ديال البودكاست، فاش يكون كلشي في بلاصتو البال تيرتاح. غتبغي تقلب على شي حاجة غتعرف فين تمشي تقلب عليها. On organise aussi par catégorie, par produit, par بلاصة، par place. هادشي كله تيعاوننا نربحوا الوقت، نقلبوا على شي حاجة دغيا، ما نبقاوش نقلبوا نضيعوا الوقت، et ينقص من التوتر ديال الحياة. Alors لاله زينة، ذكرتي les familles وذكرتي الوليدات الصغار، كيفاش ممكن ان les parents يعلموا وليداتهم le rangement ولا l'organisation en général؟ Alors انا تنصح الاباء ولا الامهات يعلموا لوليداتهم التنظيم بطريقة amusante، بحال une activité. يجلسوا معاهم، اجي ونصوبوا هاد les jouets ديالكم، نلعبوا شي شوية، c'est بطريقة ديال اللعب ب le jeu، احسن من اجي خصك تصوب بيتك، اجي لهنايا ما صوبتيش بيتك، هذاك ما عمرهم ما غيديروا داكشي اللي تتقول لهم، هادشي الشيء معروف. Donc تدخلهم بطريقة non directe، indirecte، باش يتعلموا و ils prennent goût على داك l'organisation. وكيف قلت، كيف تنقول دائما، التنظيم ما تنتولدوش منظمين. On installe des routines، on installe des habitudes باش الوليدات يتعلموهم ويكبروا عليهم. Alors هنا فهمنا الفكرة وفهمنا كيفاش ان la famille ممكن بالناس الكبار اللي فيها وحتى بالوليدات الصغار اللي فيها كلهم يساهموا كاملين في l'organisation ديال هذيك الدار اللي هما عايشين فيها ولا داك المكان اللي عايشين فيه. هنا من الناحية العملية كيفاش ممكن ان الوليدات حتى هما يكونوا inclus في داك le processus ديال l'organisation، في هذاك النمط ديال العيش اللي كيكون organisé، كيفاش حتى هما نعلموهم ولا نخليوهم حتى هما يدخلوا معنا في هذيك la routine اللي غنكريو مثلا؟ او لا دوك les systèmes qu'on va créer، كيفاش حتى هما on les inclut حتى هما فيهم بطريقة عمليه. يكون عندنا مثال واحد le coin مخصص غير للعب فقط، وواحد le coin مخصص غير للدراسه، وواحد le coin مخصص غير للماكله، ولا كاين طرق اخرى. يعني الا ما كانش مثلا الانسان عنده داك l'espace متسع بما يكفي، واخا ساكن في مثلا un appart صغيور ولا هذا، واش كاين طرق اخرى يقدر يستخدمها اي واحد مع وليداته ولو ما عندوش داك l'espace كبير، فين يقدر يوفر للوليدات واحد l'espace معين لكل activité كيدير؟ Alors هنا فين تجي création de système ولا des coins de routine. تنديروا واحد le coin routine ديال الوليدات باش يعرفوا كل حاجة حتى تكون في بلاصتها، فين غيلقى le cartable، فين غيلقى le lunch box ولا la gourde ديالو، الحوايج اللي غيلبس لغدا، les affaires ديال القرايه. هادشي كله تيسهل عليه le quotidien ديالو بلا ما يبرزط الاباء والامهات. La routine هنا مهمة بزاف parce que الوليد فاش تيكون عنده un truc visuel تيتبع بسهوله. فعوض ما نبقاو نقولوا لهم à chaque fois سير دير، واش حكتي سنانك، واش مشيتي درتي، واش خديتي le cartable، فين درتي le cartable، هادشي كله تيكون كل حاجة في بلاصتها وما تيبقاش يبرزط les parents. Donc انا pour moi la routine elle est très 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 importante في الحياة ديال الوليدات. في نظرك زينه، واش الوليدات ممكن غير تهضر معاهم وغيفهموا، او لا خاصك ضروري حتى انت تكون impliqué en tant que parent؟ Par exemple تكون انت impliqué في هذاك le système ولا في ديك la routine d'organisation اللي عندك باش يقدروا يفهموها، او لا حتى الا ما فهموهاش فراه ممكن غير يقلدوك ويديروا بحالها؟ Bien sûr، الاباء ولا الامهات تيلعبوا دور كبير. خاصك تكون انت منظم وتعطيهم l'exemple باش يتبعوك. ما يمكنش تكون بيتك فوضوي وكله مرون وهو غيبغي يدير بحالك، غيقول لك انت تدير la même chose. Donc c'est important تكون عندك انت واحد le système، واحد la routine، البيت كيكون مرتب باش تعطيهم l'exemple. وانا تنامن بهاد l'éducation silencieuse، واخا ما تقول لهمش تيشوفوا كلشي. Donc مني غيشوفوك تدير كل حاجه، شي حاجة كل نهار، ils vont faire la même chose. ما تحتاجش تقول ليهم. يمكن ما يديروهاش في الاول، mais من بعد شوية غيبداو يديروا la même chose. واش في نظرك هذا ما كيزيدش واحد العبء اخر مازال على les parents حتى هما؟ لا بالعكس، كيف غنعاوتاني نرجع ونقول لك بان l'organisation c'est pas une corvée. Donc هما الا نظموا راسهم غيرتاحوا، علاش غتكون عبء عليهم؟ غينظموا راسهم غيلقاو الوقت باش يدوزوه مع وليداتهم، parce que الا ما نظمتيش راسك ما غتلقاش الوقت لراسك، ما غتلقاش الوقت لوليداتك، ما غتلقاش الوقت الخدمة ديالك. المهم كلشي غيكون داكشي. علاش نقول انا دائما التنظيم هو اساس النجاح واساس كلشي. الا ما كنتيش منظم ça y est، c'est الفوضى، غدوز نهارك في والو et à la fin de la journée غتقول شنو درت؟ La journée n'était pas productive. علاش؟ Parce que ما نظمتش راسي، ما عرفتش شنو هما الاولويات ديالي، ما درتش la to-do list، ما خديتش le planner وقيدت mes rendez-vous، لا نسيت، درت معاك ونسيت. هادشي كله تيدخل في التنظيم. وإلا بغينا نعاونوا مثلا هاد les parents famille ولا les jeunes couples مثلا ولا حتى عائلات كبار انهم يبسطوا من l'organisation ومن le rangement، c'est-à-dire ما تبقاش la vision ديالهم عليه aussi compliquée، لا راه خاص يكون كلشي مقاد، الصالون في بلاصتو مثلا، انا وقتي مقاد 100%، كنعرف راسي بالساعة وبالدقيقه امتى نخرج، وليداتي حتى هما وكذلك اللي عايشين مع حتى والديه pourquoi pas يكون كلشي organisé 100%. كيفاش نخفوا من هذا العبء هذا ديال ان كلشي خصو يكون بالتوقيت بالضبط ولا بالبلاصه بالضبط، ونخليوها اللي هي كما قلتي ماشي بالضرورة une corvée mais plutôt un système de libération، يعني اننا نخليو الانسان يعيش بحرية اكثر الا كان منظم اكثر؟ التنظيم ماشي هو الدقيقة والثانية وداكشي، non pas du tout. التنظيم هو تيبسط لك حياتك باش تعيش، باش تكون عندك une hygiène de vie. C'est un mode de vie، نمط عيش، ماشي تي ي compliquer الحياه. Donc هنا فين تجي la méthode Marie Kondo. هي c'est pas une méthode minimaliste، ما تتخليكش تحيد كلشي اللي زايد، pas du tout، ولا تعيش غير ب le minimum. الناس عندهم فكرة خاطئه على la méthode. La méthode هنا تجي باش تبسط لك حياتك، tu fais le tri. تتحيد داكشي كله اللي زايد. الا دخلتي دابا، انا كخبيره، الناس تيعيطوا ليا وتنمشي للمنازل وتنشوف هذا، تيخليو كلشي. وعندنا حنايا pas في المغرب، في العالم كله، الناس تيخليو n'importe quoi غير بحال هكاك. علاش؟ ندير le tri، حيت داكشي كله تيدير الضجيج على الدماغ ديالنا. ندير le tri في les placards، نشوف داكشي اللي تنلبسو، اللي ما تنلبسوش. كاينه قاعدة في la méthode Marie Kondo: الحاجة الا ما لبستيهاش عام ولا ما استعملتيهاش خاصها تحيد. نمشيو نديرو واحد الدورة في les placards، un tri général، نشوفو داكشي اللي زايد. داكشي اللي ما استعملتيش عام خاصو يتحيد، parce que ما غتقلبش عليه de toutes les façons. هادي عام ما قلبتيش عليه، donc ما غتلبسوش، ما غتستعملوش، donc il faut mieux le donner. نديرو le tri عاوتاني في الكوزينه، داكشي اللي زايد، القريعات الخاويين تنبقاو نجمعو فيهم، هادشي عندنا دائما كاين. donc الواحد يحيد داكشي كله اللي زايد. طريقة Marie Kondo تتخلينا نخليو غير داكشي اللي تيجلب لنا السعادة. donc شي حاجة اللي ما غتستعملهاش il faut l'enlever. حتى الحوايج اللي تنشوفو بحال دابا تنورثوهم، ماما عطاتني شي حاجة ولا بابا عطاني شي حاجه، il vaut mieux l'utiliser. خصنا نشوفوه كنخليوه في بلاكار. الا كان بقى في بلاكار ما عندناش، الا ما كانش غيدخل في نمط العيش ديالنا نحيدو. وحاجه اخرى اللي مثلا علاش ما تنقدروش نحيدو ولا نتخلصوا من الزايد، parce que عندنا واحد l'attachement émotionnel aux objets. donc خصنا نشوفوا علاش غنخليو داك l'objet، واش غنستعملوه، ما غنستعملوش، واش غنبداو نشوفوه كل نهار، ما غنشوفوهش. هذه حتى هي من الشروط ديال طريقه Marie Kondo. D'accord. زينة، الا بغيت نسولك، مثلا عندنا واحد l'espace مرون او لا واحد نقولوا حنا كاع الدار كاملة مثلا، وبعض المرات كنبغيو on veut s'organiser، ماشي ما كنبغيوش، كاين la volonté، كاين الرغبه، engagés وكلشي ومتحمسين ليها وكلشي، لان كنشوفوا surtout دابا في les réseaux sociaux كيبان كلشي parfait، كلشي مقاد، كلشي زوين. منين نبداو؟ Alors اول حاجة هو خاصنا نوجدو كلشي ونديروه الوسط، c'est-à-dire نخويو كلشي ونبداو le tri. و le tri نبداو نسولو راسنا: هذا واش غنستعملو ولا ما غنستعملوش؟ واش داخل في les objectifs ديالي، في نمط العيش ديالي؟ الا كان oui نخليوه، ما كانش نخرجوه. Donc من بعد فاش تنساليو le tri تيكون عندنا trois choses: الحوايج اللي غنخليو، الحوايج اللي غنعطيو، ولا الحوايج اللي صافي خاصهم يتحيدوا، ils peuvent pas être réutilisés encore. Donc فاش تنساليو من هاد le tri، on va commencer à organiser par catégorie. نعطي مثال ديال الحوايج: السراول بوحدهم، les t-shirts بوحدهم، القوامج بوحدهم، et on catégorise. Après, c'est le fait de ranger et d'organiser les chemises ولا les robes ولا شي حاجه، داكشي تيتعلق. ودائما خاصك تمشي خاصك ت organiser ولا تنظمهم ب la couleur sombre حتى la couleur claire. Et après تنمشيو ال folding، هو الطويان. تنطويو الحوايج على طريقه Marie Kondo، هي الطريقة اللي تتطوي à la verticale باش كلشي تيكون قبل في واحد الحلقات في كلشي في بلاصتو في la série. Exactement. علاش هاد الطريقة ديال الطويان؟ Parce que تتبين لك كلشي داكشي اللي عندك، تتشوفوا les couleurs، وفاش تبغي تجبد الحاجة تجبدها بلا فوضى، بلا ما ترون داكشي عاوتاني كله. وهاد le système ديال Marie Kondo الا درتيه من النهار الاول، tu n'es pas obligé de le refaire، ما تتبقاش تعاوتاني تعاود ال système مرة واحده. كلشي تيكون في بلاصتو، كلشي تيبان، تتمشي له directement، donc c'est pas la peine de تبقى تعاود الترتيب ولا التنظيم. وإلا بغينا عندنا مثلا، الى نفرض ان justement درنا l'organisation ديالنا، قدينا كلشي، au final بغينا نزيدو واحد الحاجه، يعني مثلا حوايج جداد، des éléments في كوزينه زدناهم، des ustensiles، du matériel زدناه quelque part، بغينا، العائلة كبرات، كاين un changement في la famille، تزاد عندنا وليدات، les besoins ديالنا في الحياة كثروا ولا كبروا، كيفاش ممكن le système او la routine ت adapta لهاد les changements مثلا؟ دائما le tri، il faut faire le tri. داكشي بغيتي ت remplacer شي حاجه، شوف واش داك الحاجة عندك قبل ما تمشي تشريها. Ça, c'est عاوتاني l'achat impulsif qui rentre aussi في la méthode Marie Kondo. ما نبقاوش غير نشريو، محتاجينها غنشريوها، ما محتاجينهاش ما نشريوهاش. واش كاينه شي حاجة عندك بحالها ما غتبقاش تستعملها؟ خرجها قبل ما تشري. وحاجه واحدة اخرى اللي بغيت نهضر عليها، et c'est très très important، هو في l'achat des cadeaux. الواحد تيبقى غير تيشري. الناس غتمشي تشري له un cadeau، خمم قبل واش داك le cadeau غينفعو، واش داخل في le style de vie ديالو، واش غيعجبو، غيستعملو. واش محتاجو à la واش base. محتاجو. Sinon ما نبقاش غير نشريو parce que انا عجباتني. انا ماشي هو الانسان اللي غياخذ le cadeau. Donc هذه حاجة مهمه. كيفاش تتعامل مع ال cadeau الا جاك انت؟ هو ال cadeau الا جا حشومه تردو. Donc الا جا واستعملتيه، عجبك وداخل في نمط العيش ديالك، غتستعملو. ما كانش تيناسبك، اما غتعطيه لشي واحد اخر اللي غيستعملو. وطلب هذاك اللي عطالك ما يتقلقش. لا، ما تقولهالوش. هضرنا بزاف على اننا خصنا نقصوا من داكشي اللي ماشي essentiel ولا ماشي كنحتاجوه بزاف. واش في نظرك حتى la décoration كتدخل في داكشي اللي ما محتاجينوش؟ معلوم، ضروري la décoration حتى هي تشاف. الا كانت قوت les objets محطوطين وقوت les trucs، راه داكشي تيدير الضجيج، وتا فاش تدخل l'espace ما تيكونش apaisant. ضروري تدخل شي واحد l'espace اللي تترتاح فيه نفسيا. Donc نقلو تم les objets de décoration ونعرفوا ونخليو غير داكشي اللي مناسبنا وداكشي اللي تيعجبنا. C'est très important تدخل شي بلاصة وترتاح فيها وتلقى داكشي اللي تيعجبك. يعني لان sans décoration في مرة يمكن ما يعطيكش ديك الراحة اللي انت كتقلب عليها في هذاك l'espace. بزاف ديال la décoration عاوتاني حتى هي خايبه. الانسان ديما يقلب على واحد le juste milieu، واحد الوسط معتدل ويكون exactement. La simplicité, c'est très important. Un espace sobre, simple, غيعطيك الراحة. قوة الألوان وقوة les objets وداك الشيء. ويحاول ما امكن peut-être يجمع ما بين la fonctionnalité و le décor. يعني يكون واحد الحاجة اللي هي en même temps عمليه، en même temps زوينة في الديكور. في الديكور ديالها. شكرا بزاف زينه. صراحة في الاول ديال الحلقة هذه c'était prévu اننا غادي نكونوا غير انا وياك. بالحق ما كرهتش ناخذ نيت un témoignage من عند une maman مع وليداتها وكل شيء. شنو بان لك؟ فكرة زوينة باش بغينا ن partage une expérience réelle مع الناس ونشوفوا النظام. Parfait. Bah entre-temps غادي تكون معنا ان شاء الله اشراق، هي une maman de deux enfants. غادي نسولوها la routine ديالها كيفاش كدوز، comment elle s'organise مع وليداتها وكل شيء. نرحبوا باشراق. اشراق، مرحبا بك. سلام. عليكم السلام. سلام. Ça va؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بك معنا. اشراق، مرحبا بك، maman ديال جوج الوليدات، تبارك الله، الله يخليهم لك. شحال عندهم تقريبا في العمر؟ ولدي عنده 6 سنين وبنيتي عندها 4 سنين. D'accord. شنو هي la journée type ديالك ملي كتفيقوا في الصباح انت وليداتك حتى في العشيه؟ النهار كيبدا ملي كنفيق في الصباح، كنوجد ليهم فطور قبل ما كيفيقوا. موراها كنديروا la routine، كنفيقهم وكنبداو la routine ديال الصباح قبل من الفطور. كيوجدوا راسهم، كيدخلوا للدوش، كنلبسوا حويجاتنا، كنهزوا الحويجات ديال المدرسة وكنمشيو للمدرسه. من بعد كنحطهم، كنجي لخدمتي. الخدم عاوتاني في العشية كن récupérer هم وكنبداو la routine ديال العشيه. واش عندك شي وقت محدد في النهار ديالك اللي صعيب عليك ت gérer الوليدات؟ الصراحة اصعب وقيته هي الصباح، ما بين تفيقهم وتوجدهم، surtout que هذيك la routine كتكون فيها واحد les étapes. هادوك les étapes كنبقى كل صباح كنعاودهم، ها شنو خاصك دير، دير هادي، موراها هادي، موراها هادي، باش ما يفوتناش الوقت الخدمة والمدرسه. C'est assez difficile. Alors في هاد القضية تنصحك يكون عندك une routine visuelle، parce que الوليدات مازالين صغار، 4 سنين و6 سنين، خاصهم ولا بد يشوفوا الحاجة باش يقدروا يتبعوها. Sinon كل نهار غيبقى le même film تيتعاود، سير دير هادي، عاود هادي، دير هادي. Donc من الاحسن يكون عندهم une routine هكا واجدة ب les visuels ديالها، التصويره picto ديال السنان، خصك تلبس حويجاتك، خصك تاكل، تزيد فيهم حتى les heures، الوقت ديالو، فوقاش خاصو يدير هادي، فوقاش خاصو يدير هادي، فوقاش خاصو يدير هادي. Et c'est une activité pour l'enfant، تتعلموا النظام ولا التنظيم، يكون منظم à travers le jeu ولا l'activité. C'est une activité pour lui. غتعطيه، غيبدا يلصق les photos، غيبدا يكتب، ومن بعد في الاخر غي va cocher. داك le fait de cocher pour lui c'est une motivation، بحال دار شي حاجه. Donc غيجي يمسحها عاوتاني في الليل ويعاوتاني يعاودها le lendemain. هادو كله تيخلي الطفل دغيا يتعود على العادات ديالو اليومية ديال الروتين. C'est vrai, merci beaucoup, très bonne idée. انا نبغي نسولك واش. انا عارف هاد القضية كتوقع surtout عند les mamans بزاف، كتحس براسك ديما ديما تابعه شي حاجة خاصك تجمع، خاصها تنقى، شي حاجة خاصها تصبن، شي حاجة خاصها تجمع في بلاكار، الحويجات الوليدات surtout، تبارك الله مع جوج الوليدات. واش حتى انت هاد l'impression ديالك ديما كتجري مورا شي حاجة خاصها تدار؟ آه، كل سيمانه وداكشي كيتعاود كل سيمانه، عندنا نفس les tâches، نفس la charge mentale. كل سيمانه كنجريو وكنعاودوا نفس الحاجه. لكن غيكون عندك des systèmes الا دايراهم في السيمانة ولا نهار ديال السيمانة تتخصو غير pour planifier ولا توجد les plats ديالك ديال السيمانه؟ Oui, bien sûr، انا عندي le dimanche هو اللي كنوجد فيه les plats ديال la semaine ديال الوليدات، ال goûter ديالهم، الماكلة اللي كيديو معاهم l'école، و en même temps كنوجد ليهم حتى اللباس اللي كيلبسوا au cours de la semaine. مع جوج الوليدات راه c'est pas évident، 5 زعما خمسة ديال التبديلات البنيته، donc كيخصهم يكونوا واجدين à l'avance و déjà كل حاجة مع بعضياتها باش هكا نقص عليا الوقت في au cours de la semaine. بغيت نسولك لاله اشراق، في رمضان كيفاش كتعامل مع هاد الضيق ديال الوقت مثلا، surtout كان قلتي جوج وليدات تبارك الله في المدرسه، النهار كامل هما في المدرسه، alors que هما normalement بحكم السن الصغير ديالهم راه مازالين كيفطروا، كيتغداو، كتوجد لهم فطورهم في الصباح، الغدا ديالهم، ومن بعد خاصك ت récupérer هم عاد توجد الفطور لراسك وكل شيء وهما معاك. كيفاش كتجري هاد القضيه؟ بصح في رمضان كتكون صعب حيت خاصك توجد à l'avance ماكلتهم، لباسهم، يكونوا واجدين، داكشي ديالهم د المدرسة حتى هو يكون واجد. Donc كيخص soit توجد في الاخر ديال السيمانة سيمانه كامله، وتنوض en plus الصباح بكري قبل ما يفيقوا هما، قبل ما يفيق حتى شي واحد، باش توجد ليهم هذاك الشيء اللي كياكلوا اللي كيديو معاهم في النهار كامل. كيفاش تنظم راسك في رمضان pour الوجبات، زعما توجد الفطور ديالك وانت خدامه النهار كامل؟ كيفاش تنظم راسك باش توجدهم à l'avance؟ انا en fait كندير un planning، soit في رمضان ولا من غير رمضان، كندير un planning ديال la semaine، ديال الماكلة وديال شنو ايلبسوا وديال حتى les activités. Donc كنكون عارفه راسي شنو غادي ياكلوا اثنين، ثلاث، الاربع، السيمانة كامله. Donc كنوجد هذاك الشيء اللي كيحتاجوه هما في وسط من السيمانة قبل، باش نقص عليا انا المجهود في وسط النهار. واش انت من الناس اللي تيتقداو وعاد تيديروا المنيو ولا المنيو عادي خدام؟ Le menu الصراحة عاد كنتقدى وكيعاونني بزاف. لانك كتمشي peut-être عارفه راسك شنو بغيتي. عارفه راسي شنو غادي نطيب، عارفه راسي شنو هما كياكلوا، شنو ما كياكلوش، باش داكشي ما يضيعش. Donc كنصايب دائما ال planning قبل. ذكرتي la planification و la pré-planification، peut-être حتى في رمضان مهمة بزاف، لان كما قلتي les deux routines ديالك انت والوليدات كيتبدلوا، كل واحد والنظام ديالو والوقت ديالو، surtout في الماكله. Mais واش ما كتلقايش راسك، واخا بهاد le système، واخا كتحاول ت organiser راسك ما امكن، ما كتلقايش بعض المرات راسك كيطيحوا عندك des imprévus؟ الله يحفظ، كاين المرض، الله يحفظ، او لا انسان كتخرج لك شي حاجة من الجنب خاصك تقادها، خاصك تاخذها للدار ولا شي حاجة ولا تقضي واحد الغرض، كيفاش كتجيري هاد les imprévus هادو؟ الصراحة بصح هاد les imprévus كيعيو بزاف وكيطراو بزاف، حيت ما يمكنش لينا نتحكموا في كل شيء. كل مرة الصراحة ما عنديش un système de gestion ديال هاد les imprévus. زعما كل مرة شنو كيطرا، على حساب داكشي اللي كيطرا، على حساب شنو la solution اللي كنلقى ليه. ما كرهتش الصراحة نلقى شي solution اللي نكون عارفه قبل، au cas où طرا شي imprévu شنو الحل اللي نحط ليه. خاصك تخلي دائما واحد البلاصة في ال planning ديالك ديال les imprévus، ما تعمرش كلشي parce que ما تعرفش شنو تيوقع. Donc خلي دائما واحد البلاصة خاويه، et on sait jamais، الله يحفظ، تيوقع شحال من حاجه. Donc تنخصو واحد البلاصه، واحد الوقيت les imprévus. Alors مع وليداتك عندي واحد السؤال مهم. انت حاطه le système، حاطه بزاف د الحوايج، mais ما تيتسمعولكش بعض المرات. Comment les motiver؟ كيفاش انت tu les encourages ولا tu les motives باش يتبعوا داك la routine؟ ولا واش عندك un système de motivation، système de récompense اللي تيعاونك في هادشي؟ لا، الصراحة انا ما حطاش un système de récompense. كنشوفها مني كيكونوا كيجيو من l'école، ولا حيت دايرة لهم حتى des activités parascolaires، مني كيجيو وتيكون soit خداو un bon point ولا خداو شي حاجة على شي حاجة زوينة داروها، كنشوف à quel point هما motivés وفرحانين، alors que c'est pas matériel، ولكن كتحسي بالوليد. غادي يعاود يدير هذاك الشيء حيت خدا هذيك la récompense، هذيك la petite récompense. انا الصراحة ما حطاش في الدار وما كرهتش نحطها، غير ما عرفتش منين نبدا. C'est سهله، خصك غير تشوفي les activités ولا داكشي اللي تيبغيوه هما فعلا وتحطي un petit tableau اللي فيه les tâches اللي خاصهم يديروا باش نعلموهم يعاونونا في الدار. هذه تكون فرصة باش يقدروا يعاونونا وياخذوا une récompense ما بين les tâches. خمل معايا الطبله، واش صوبتي فراشك، واش درتي les devoirs في الوقت، واش جمعتي بيتك، واش ما خليتيش les jouets. هذا chaque fois عنده un point ولا deux points على حسب. Pendant la semaine تجمع ليه les points كاملين. الا كان عنده واحد ال nombre de points غياخذ une récompense، شوية من la télé، غيشوف la télé، التليفون، غيشوف صحابو، ولا غادي السينما، ولا n'importe quelle activité تيبغيو et ça les motive. Parlant de télé et téléphone، كيفاش دايرة معاهم انت في les smartphones؟ انا عارفنا الوليدات الصغار هاد الايام كلشي ولا كيطلبهم، واخا يمكن مازال صغار عليه. بداو كيطلبوا، انا ما كنعطيهمش ال smartphone ملي كان بداو كيطلبوا. ولدي اللي عنده 6 في l'anniversaire ديالو قال لي: ماما، شري لي التليفون. Mais ما كياخذوش التليفون، par contre كيتفرجوا في la télé. عندهم وقيته في النهار كيتفرجوا. الوليد عنده مع la télé plus que la fille، ولكن المهم كيتفرجوا. بجوجهم بحال بحال عندك في الدار en termes d'organisation، ولا شكون اللي فيهم كيرون الدار اكثر؟ البنيته. البنيته مرونة oui. الوليد كيعاون، كيعرف كيجمع les jouets ديالو، كيجمع، كيعجبو يشوف الحاجة مرتبه، وما كرهتش نزيد ننمي فيه هاد القضيه، وحتى في البنيته bien sûr. Mais هو كتحسي باللي كاين déjà déjà la base، كاينه la base، كاينه la base exactement. البنيته par contre مرونه، ما عرفتش منين نبدا معاها. شكرا شكرا، راه من المستقبل ان شاء الله غتشوف. تبارك الله عليك. ندوز واحد، pardon محسن، ندوز لواحد، ما هضرناش على الترتيب ديال الفضاء. واش عندك من الناس اللي vraiment كلشي مرتب، كلشي في بلاصتو، تتمشي في الكوزينة غتلقى كل حاجة في بلاصتها، ولا مازال ما درتيش un système اللي انا صراحة شوية مرتبه انا، وعندي la mémoire visuelle، genre كنحط الملحة بلا ما ندور خاصني تكون في بلاصتها. لا جا شي واحد حيدها من بلاصتها كنتلف. و c'est pas évident avec deux enfants en bas âge، حيت كتحطي الحاجة في البلاصة كيحيدوها. بلاصه. مع جوج الوليدات، تبارك الله عندك بزاف ديال الحوايج كتحاول ديريهم، كتحاول ت organiser راسك. قلتي مثلا في رمضان كتحاول ت préparer à l'avance الماكلة ديالهم في الصباح، كتحاول تعودهم على انهم هما يديروا les toilettes ديالهم في الصباح وكل شيء، يغسلوا وجههم وكل شيء. في نظرك شنو اللي نجح le plus وعلاش نجح؟ واش لانك كنتي مثلا فيما كيديروا واحد الحاجة زوينة كنتي كتجازيهم عليها، او لا غير le fait انهم تعودوا انهم يديروا واحد النهار، يمكن الايام الاولى بز منهم، من بعد ولاو كيديروها par habitude؟ شنو اللي في نظرك نجح le plus مع وليداتك؟ Donc انا في نظري ملي كت installer une routine وهما مازالين صغار، الوليدات كيتعودوا على واحد النظام، تيتعودوا على واحد ال processus، كدار هادي موراها هادي موراها هادي، كتسهل الحياة بزاف. Donc pour l'instant هذه هي اكثر حاجة انا نجحت ليا. ماشي بالضرورة كتربطها ب la récompense اللي كتعطيهم؟ ماشي بالضروره. Pour l'instant انا ما كنربطهاش ب la récompense، ولكن كنشوف باللي كاينين النتائج ديال le système ديال de récompense. Donc ان شاء الله نحاول ندير هذه الفكرة اللي عطاتني لاله زينه. ان شاء الله. واش عندك des habitudes اللي زرعتي فيهم ملي كانوا صغار من غير la routine، شي حاجة اللي دخلتيها لهم ولات une habitude؟ كاينين شي حاجات vraiment بعض المرات كنسى انا نديرهم وهما كيقولوهم ليا، كيديروهم، surtout قبل من النعاس، surtout ديك la partie، ديك الوقيته اللي قبل من النعاس، شنو كنقراو، شنو كنهضروا. هما واخا ما نديرهاش انا، هما كيديروها automatiquement. C'est les suivis d'habitudes اللي تيبقاو دائما. حاجة اخرى، اشراق، شكرا بزاف. ودي مرحبا. حضرتي معنا اليوم. شنو الحاجة اللي تبغي تبسطيها اللي كتجيك دابا باقا معقدة شويه، surtout مع الوليدات، في la gestion ديالهم و la gestion ديال الوقت ديالك، ديال المجهود، في la gestion ديال الدار؟ شنو الحاجة اللي كتجيك باقا معقدة شوية واللي ما كرهتيش تبسطيها؟ انا ما كرهتش الصراحة نلقى طريقه باش ن gérer la semaine plus facilement، وهذاك الجري ديال الصباح هو المشكل الصراحه. كون. كيفاش يولي ابسط ويدوز سلس اكثر، هو اللي ما كرهتش يتحل. هو اللي قلت لك ديال la routine visuelle، خاصهم يشوفوا الحاجه، الا ما شافوش الحاجه. شوية مازال. لا لا، je pense من دابا يمكن لي نديرها ليهم. من دابا، حيت مازال صغار، 4 6. 4 6، نعلقها في شي بلاصة قريبه ليهم. Exactement، كل واحد عنده la routine ديالو. La routine ديالو. وخصو هو يصوبها معاك. خصو il doit être impliqué في داك l'activité باش يفهمها ويطبقها كل نهار. D'accord، وهاد l'activité، هاد ال visuel خاصو يكون lié à un système de récompense؟ Pas forcément. Pas forcément, mais déjà هو براسو راه بحال un système de récompense parce que c'est un système de motivation. تيبدا كل نهار تيتشيكي بان دار داك la tâche وصوبها في الليل، وعاوتاني الغدا غيعاودها. صافي، ان شاء الله ندير. ان شاء الله. لاله اشراق، شكرا بزاف حضرتي معنا اليوم، وافقتي انك تكوني معنا اليوم. الله يخلي لك وليداتك، تهلا فيهم بزاف. الله يحفظك. ولاله زينه، شكرا بزاف حتى انت ليك، شكرا على النصائح اللي عطيتي لنا ولا عطيتي الاشراق، شاركتيهم معنا حتى هما. شكرا لكم حتى نتوما تابعتوا معنا حلقة اخرى من كل شيء في بلاصتو في le format podcast. نشوفكم في حلقة اخرى، السلام عليكم.